دقيقة واحدة، اسمع. السلام عليكم يا شباب. اقف بيجي معانا الشباب حوري، الدولة الحقيقية لأي زول، أبو ماب الرجل الجميل. معانا بجاي الأستاذ عوض. عوض الكباشي معانا هناك. عرف نفسك. سنهوري. سيد سنهوري بجاي، يمكن أول مرة يتلاقى عشان كده. والله فاتكم فطور. طبعا تظهر معانا مستجي نجيبك السيد الوزير. عمل الحساب الدقة الاسد في الدولة حقت العربية، الحساب ده حتشوفوه كثير. احفظوا الوزير ده. احمد الوزير ده الساعة سري حسن. يديكم العافية، رمضان كريم، صوم فطور على خير. الليلة يوم كم رمضان يا اخوانا؟ 19 ده. الليلة ثانية العيد من جولة قبل النهاية بتاع العربية، لكن يوم كم ما عارف. اليوم الثاني، اسره اليوم الثاني. او ما عندك اي كلمة بالله؟ حبيبي والله الليلة تشرفنا بلقاء الاستاذ عثمان ذنون والاعلامي عوض الجيد الكباشي، والله هو الدولة حوري حبيبنا والله. الله يديك العافية. وعز قمر من خلف الكواليس. السلام عليكم ورحمة الله. كشعشة كشعين، ما كنا نقول عزو ده، ما كنا دار نقوله، لكن ابواب كشع العشاء. هاي كلام عندك، اما سقطت الجيش كلها بيكشفها. والله ما كان سقطت مدني، كان سقط السودان كله. ابقوا طيبين يا شباب، ان شاء الله جمعه في الحرم يا رب العالمين. الله يديكم العافية ان شاء الله.